السلام عليكم متتبعين قناة لاله سميرة، شكرا على التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم، شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم اللي كتزيد بيا القدام، لهلا يخطيكم عليا. اليوم جيت نشارك معكم هاد les crêpes بطريقة سهلة وزوينه كما كتشوفوا معايا، وبساطين وكيجيو زوينين بزاف. ندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله، بسم الله. كنحتاجو لهاد les crêpes ديالنا جوج ديال البيضات، بسم الله. نحتاجو واحد 3 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، نحتاجو واحد الفانيلا بنكهه ال vanille، ونخلطو هاد البيض مزيان مع السكر حتى كيذوب لينا السكر مزيان. من بعد ما ذوبنا البيض مع السكر كنزيدو نص لتر ديال الحليب. استعملوا الحليب اللي حبيتو نتومايا، نكونوا جبدناه من الثلاجة من قبل باش ما يكونش بارد، وكنخلطو مزيان. كنزيدو كاس ونص ديال الماء غير ديال الروبيني، طريقه سهلة وبسيطة. كنزيدو واحد 4 ديال المعالق ديال الزيت النباتية، اللي ما بغاش يدير زيت النباتية يدير الزبدة. وكنضيفو الدقيق بشوية بشوية، وكنزيدو خمارة ديال الكاطو، وكنخلطو مزيان. اللي بغى يدير الخلاط الكهربائي، اللي ما عندهمش الخلاط الكهربائي استعملوا غير هاد ال fouet. صدقوني هاد les crêpes كيجيو زوينين بزاف، نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. ساهلين، طريقه سهلة وكيوجدوا بسرعة وما فيهمش شي تكلفة كثيرة. كنجيبوا واحد الصفايه بحال هادي، نجيبوا شي اناء بحال هذا اللي نصفيو فيه الخليط ديالنا. كنديروا واحد القبيصه ديال الملحة، سمحوا لي ما ذكرتهاش، هكذا نصفيوه باش ما كيبقاوش لنا دوك الحبيبات. هاد الخليط ديالي هز ليا 12 معلقه ديال الدقيق الابيض. نتوما كتضيفوا بشوية بشوية، كيبقى الدقيق على حسب النوعية، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما يشربش. ها نتومايا خاص القوام يجي بحال هكذا خفيف. كنجيبوا واحد القرعة بحال هادي او قارورة كما كنسميوها، كنجيبوا واحد الدواز بحال هكذا، كنجيبوا واحد جوج ديال الكاكاو كما كتشوفوا معايا، كنخويوهم بحال هكا في القرعة، وكنجيبوا شوية ديال الخليط بحال هكذا وكنكبوه، كنكبوه غير بشوية باش ما تعمرش لينا القرعة ديالنا. هكذا ديروا قرعه ديال الماء او تاع المناضه اللي حبيتو نتومايا، اللي متوفر عندكم. هكذا ما كنعمروهاش بزاف، كنخليو شوية فين نخلطو هكذا، كنخليوها واحد شوية باش ملي نخلطو تخلط لينا. وكنجيبو الغلاقه بحال هكا ديال القرعة ديالنا ونخلطو مزيان هكذا. من بعد ما خلطنا القرعة ديالنا مزيان كنحيدو هاد الغلاقه هكذا، كنحاولوا نديروا لها واحد الثقب في الوسط هكذا، نعاودوا لها بحال هكذا، نديروها على شكل بوق بحال هكذا غير بشوية هكذا. كنجيبوا واحد المقص ونقطعوه هكذا، هانتومايا هكذا، نحاولوا نقادو الثقب ديالنا صغير هكذا. هانتومايا ما نديروهاش كبيرة باش ما يبقاش يتزلع علينا الخليط. كما كتشوفوا معايا خواتاتي درنا المقله ديالنا ديال الطيفال، درناها تسخن، وكنديروا العافية تكون مهيله. كنجيبوا هذاك الخليط اللي درناه في هذيك القرعة، بسم الله، كنبديو هكا من الوسط هكذا، وكنخويو هكذا الخليط ديالنا الابيض وكنمشيوه مزيان بحال هكذا، كنمشيوه مزيان حتى كيجمد هكذا مزيان باش ما تبقاش لنا جهة غليظة وجهه رقيقه. وكندوروها بحال هكذا مرة مرة. هانتوما كما كتشوفوا معايا خواتاتي، ملي كتعطينا هذا اللون الذهبي كنحيدوها بحال هكذا غير بشوية باش ما نتحرقوش. لما كنبردوا المقله ديالنا ما حتى شي حاجة، وكنعاودوا وحده اخرى. كنجيبوا الخليط ديالنا الاسود هكذا، كنخليوه حتى كينشف شوية، عاد كنديروا فوقو الخليط الابيض هكذا كما كتشوفوا معايا. نحاولوا نديروه رقيق، ما نديروش غليظ، ونمشيوه مزيان. ديروا على حسب المقله اللي عندكم نتومايا، انا عندي غير مقلة صغيرة. وكنستمروا بنفس الطريقة حتى كنكملوا les crêpes ديالنا. كما كتشوفوا معايا خواتاتي، هذا هو les crêpes ديالنا. ها نتومايا كيجي زوين بزاف كما كتشوفوا معايا. كندهنوه بشوية ال confiture ديال مربى المشماش، او ندهنوه بالفرماج. اللي بغى يدير شيكولا كيبقى لكم الاختيار، كل واحد والاختيار ديالو باش غادي يدهن les crêpes. كنديروا غير واحد نص معلقه هكذا كما كتشوفوا معايا، وكنطويو على هذا الشكل هكذا. هانتوما هي كتجي زوينة بزاف، كيجي فيها واحد المنظر رائع وكتعجب الاطفال. كنجيبوا واحد طبسي بحال هكذا اللي غنقدموا فيه les crêpes ديالنا هكذا، نصاوبوا وحده اخرى. طريقه سهلة وبسيطة. مازال غادي نشارك معكم عده وصفات ديال les crêpes، ونكملوا بنفس الطريقة. وهذا هو les crêpes ديالنا اخواتاتي، صدقوني كيجي زوين بزاف وكيجي فيه واحد المنظر رائع. ها نتوما كما كتشوفوا معايا كيجي زوين بزاف وكيعجب الوليدات. واللي عجبو هذا الفيديو ديال اليوم يبارطاجيه مع الاهل والاحباب باش دائما يوصلكم الجديد. وما تنسونيش اخوتي في les likes، وما تنسونيش في التعاليق ديالكم الزوينة. دائما تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، فضلا وليس امرا. الى فيديو اخر ان شاء الله.